ماما، وين ما يروح التفاح كله؟ مرحبا خالو. شو تسوي هون؟ معد التفاحة. التفاحة؟ ايه. وعجبينك التفاحة؟ طيبة. طيبة؟ ايه. وليش ما جيت لعندي؟ بدي امه. انا اخذني خالو. تعال تعال. لو انا اخذني خالو، شايف هالمساحة البستانية كلها؟ ايه. فلاحة. خالو شو يعني فلاحة؟ بتعرف شو يعني فلاحة؟ لا. بدك تعرف شو يعني فلاحة؟ لا. رياتك وجرياتك مترين بالارض يا خالو ليش ما تعمل فيني هيك؟ بدك تصير زلمة؟ لا. لا؟ ايه. ايه؟ لا ايه، بدي امي. مع 5 ثواني بدك تكون لامم كل الحجار من الارض، 1 5، اذا ما لميتين ما صبتنا. شو رايك علمك كيف تطير مثل الحمامة؟ من جد يا خالو؟ لكان تعال قوم يا خالو. ايوه خالو والله خايف. خالو، بتعرف شو قال ارسطو بعلم الفلسفة؟ لا. قال علي علي بطل فليت هيا طري. عم ليش ما طرت؟ كسرت ايدي يا خالو. بس ايدها؟ شافيته خيتي بهالمنظر ولا بهدله؟ شو؟ شو؟ قوم قوم قوم، يلا يلا البس بسرعة. لوين اخذني؟ دكتورة مشان الله زبطيه كيف ما كان قبل ما تشوفوا اختي. طيب قول مرحبا بالاول. مرحبا، زبطيه كيف ما كان قبل ما تشوفوا خيتي. طيب يلا يلا امشي امشي. لوين اخذتيني خالتو؟ يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. دكتورة شو عاملة فيه؟ عملت له شوية filler وشوية بوتوكس. ليش هي عيادة شو؟ عيادة تجميل. طيبة. طيبة؟